لقاء كبير، لقاء ممتع طبعا. امشي محمود بقى. احمد محمود سيد على والفوز في دور اللقاء الثالث والأخير. النهارده استثناء كده 3 قطاعات. يا ولد تستمتع يا حبيبي بجمال عمر. التسويق دافع البعض حرة. الله يا رجال التسويق الحرة بقى على طول اول. واللقاء القادم فيها طبعا لقاء كبير. منير السيدي يحضر في جعل الأمور على طريقه. تعادل يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد. السنة اللقاء ما بيجيش الا عند اللحظة الأخيرة. اللقاء ما بيجيش